السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدنا نتحدث بالموضوع الثالث في مادة ال Health Economics واللي هو Determinants of Health. بداية خلينا نفهم شو معناه. Determinants of Health هي محددات الصحة، هيك ترجمتها، محددات الصحة أو المحددات الصحية، والتي تعني العوامل والظروف التي جعلت الوضع الصحي للأفراد في هذا المستوى، سواء كان هذا المستوى سلبي أو إيجابي، وسواء كانت هاي العوامل محلية، شخصية أو general. في الدقائق القادمة رح نفهم هذا المصطلح بالتفصيل إن شاء الله، لكن بداية خلينا نعطي مثال بسيط كمدخل للموضوع. فرضا في شخصين، أحدهما بصحة جيدة والآخر نحكي صحته سيئة نوعا ما. الأمور اللي بتخطر عبالي حتى أحدد سبب اختلاف الوضع الصحي بينهم أمور كثيرة، لكن منها مثلا نمط حياة كل واحد منهم. هل مثلا اللي صحته سيئة هو مدخن، أو نمطه الغذائي سيء، أو مثلا ما بيلعب رياضة؟ بكون أنا بنظر لإيش؟ لللايف ستايل الخاصة بهذا الشخص. ممكن كمان أفكر إنه ممكن الوضع المادي يكون له دخل، ممكن الوضع التعليمي يكون كمان له دخل، كثير من الأمور اللي ممكن تحدد الوضع الصحي للأفراد أو الأشخاص. بداية إحنا في هاي الليكتشر رح ندرس مجموعة من الهيدلاينز. بداية رح نشوف introduction سريعة عن الموضوع، رح نشوف ال WHO اللي هي World Health Organization اللي هي منظمة الصحة العالمية، إيش رأيها بموضوع determinants of health. رح نتعرف على مجموعة من الديفينيشنز واللي دائما بيكون في لهم حضور قوي بالامتحانات، ورح نشوف مجموعة من المصطلحات المهم نعرفها مثل ال health inequalities, social determinants of health, disparities in access, الفاميلي والهاوسينج وإيش علاقتهم بهذا الموضوع. بداية بالانترودكشن ننظر لهاي الصورة واللي فيها كل الأفكار اللي بدنا نناقشها في موضوع determinants of health. في مركز الدائرة بنلاحظ إنه في عنا مجموعة من الأفراد مختلفين في العمر والجنس وكثير من الأمور، فكاتبلنا عندهم age, sex and constitutional factors إنه هاي الأشياء بيختلفوا فيها. وهاي أول محدد ممكن يجعل مثلا أمراض الذكور بتختلف عن أمراض الإناث، كل ما تقدم الإنسان بالعمر بتختلف طبيعة الأمراض اللي بنصاب فيها. نكبر بالدائرة شوي بنلاحظ وجود اللي هي individual lifestyle factors مثل التدخين، مثل النمط الغذائي، مثل الرياضة وغيرها. نكبر كمان شوي بالدائرة لحد ما نوصل عند السوشيال والكوميونيتي نتورك، وهاي رح تكون دراستنا إن شاء الله، محور دراستنا رح نتناول كل عناصرها بالتفصيل. طبعا هي والدائرة اللي بعدها اللي هي living and working conditions، من ال unemployment، ال water، ال sanitation، ال healthcare services، ال housing، ال work environment، ال education، ال agriculture and food production. كل هاي الأشياء رح ندرسها إن شاء الله. الإشي اللي بعده كاتبلنا general socio-economic cultural and environmental conditions، الأجواء العامة المحيطة بالأفراد اللي ممكن تأثر على أوضاعهم الصحية. هيك إحنا بنكون رتبناهم حسب إيش؟ حسب شموليتهم. أول إشي بلشنا بالindividual characteristics زي العمر والجنس وهيك، قدرنا شوي بالدائرة حتى شفنا إيش في عنا lifestyle factors، بعدين social community، بعدين living and working condition، والأخير على environment general factors. الصورة اللي بعدها نفس المعلومات ولكن بطريقة طرح مختلفة، مش مشكلة يعني بتقرأوها. Determinants of health include، خلينا نقرأها من نمبر 3 لنمبر 1 حتى نتبع نفس النظام اللي متابعينه بالرسمة الأولى. الأولى كاتبلنا الثالثة يعني persons individual characteristics. نوقف عند القسم الأول من هاي الجملة. شو يعني persons individual characteristics؟ ببساطة معناها صفاتي أنا كشخص، طولي، وزني، عمري، جنسي وهكذا. القسم الثاني من الجملة اللي هي and behaviors. behaviors اللي هي اللايف ستايل اللي الإنسان بيتبعه بحياته. في عنا النقطة رقم 2 physical environment. physical environment الاير، الووتر، كل العوامل المحيطة في أنا كشخص. النقطة الأولى social and economic environment، واللي هي كانت general socio-economic environment، هاي أعلى شيء. كاتبلنا تحت the context of people lives determine their health and so blaming individuals for having poor health. يعني بمعنى آخر عاتق كبير من مسؤولية الأوضاع الصحية تاعت الأفراد تقع عليهم هم بحد ذاتهم. ليش؟ لأنه في دخل كبير للإنديفيدوال لايف ستايل، لللايف تاعت الشخص نفسه بتحدد وضعه الصحي.
بالdeterminants هاي اللي تحدثنا عنها رح نتناولها بالتفصيل. أول وحدة رح نذكرها اللي هي income and social status. higher income and social status linked to إيش؟ to better health. يعني الشخص هون عم ندرس إيش الرابط بين السوشيال ستيتس تاع الشخص والإنكم تاعه وارتباطه بوضعه الصحي. بحكينا the greater the gap between the richest and poorest people the greater the difference in health. بداية خلينا نتخيل إنه في شخص عنده حاجة لخدمة صحية معينة، إذا ما كان في عنده انشورنس أو نحكي إنكم أو جهة تصرف عليه، هو رح يكون deprived من إنه يحصل، يعني محروم من إنه يحصل على هاي الخدمات الصحية. فإذا هي إحدى أهم العوامل إنه أنا أكون قادر ماليا على إني أنا أستعمل الخدمات الصحية الموفرة إلي أو الموجودة بالمستشفى مثلا أو بالمراكز الصحية. فبحكي لنا لو إحنا بدولة معينة في عنا فرق كبير بالأوضاع المالية للأشخاص، يعني عنا الناس الغنيين كثير وعنا الناس الفقيرين كثير، ساعتها راح نلاحظ إنه هاي الجاب بين الريشست والبورست عم تعمل لنا جاب برضو أو difference بالأوضاع الصحية، difference in health. هاي معنى الجملة الأولى. الثاني education. الeducation ببساطة احنا بنعتقد انه الانسان educated يكون عنده awareness اكثر حول صحته لانه هو educated. مثلا educated woman بتكون عارفة انه breast feeding احسن بكثير من bottle feeding، بتكون عارفة انه في عندها مثلا اشي اسمه self examination او اللي هو الفحص الدوري لسرطان الثدي مثلا، وغيرها من الاشياء. نعتقد انه الاديوكيتد وومن بتكون معلمه اطفالها على تنظيف اسنانهم، على الهاند ووشنج، على الهايجين بشكل عام. فالاديوكيشن على الاغلب نربطه بايش؟ اللي هي الاويرنس about our health وكيف انه احنا نحافظ عليها بممارسات يوميه عاديه. كاتب لنا هون انها لما يكون الانسان low educated نعتقد انه يكون في عنده poor health لانه ممارساته الصحيه ما بتكون مبنيه على جانب نحكي علمي. اثنين، بيكون في عنده more stress and lower self confidence. لما الانسان يكون educated نوعا ما بيكون قادر على انه to cope with the نحكي الهيلث ستيت تاعه. انا عارف عندي المشكله الفلانيه، لازم مثلا عندي ضغط، بعرف ان في عندي دواء ضغط لازم اخذه وهيك. لكن الشخص اللي مش educated راح يكون في عنده دائما lower self confidence واكثر الستريس، لان فعليا هو مش فاهم ايش اصلا what's going in my body. انا مش عارف ايش المشكله اللي عندي، ولا عارف كيف اعالجها، ولا عارف اني هل وضعي خطير او لا، او ايش اعمل. فهاي هون نقطة الإديوكيشن. الفيزيكال انفايرمنت ذكرناها سابقا، safe water, clean air, healthy workplaces. الأشخاص اللي بيشتغلوا ببعض الوظائف ممكن تكون life determining أو threatening لهم، زي مثلا اللي بيشتغلوا بالتنقيب عن الحفريات أو تبعين الألغام أو مثلا الجيش أو هيك. هاي أعمال إيش مالها؟ غير آمنة أو خطرة. ساعتها إيش ممكن تكون فعلا هي determinant of health. في مادة الباثولوجي في السنين القادمة رح تدرسوا عن إحدى الأمراض اسمهم asbestosis أو سيليكوسيس، بتصيب العمال اللي بيكونوا بيشتغلوا بالاسبستوس والسيليكا وهاي الاشياء. فاذا هاي بتكون ايش؟ not healthy workplaces، صح؟ فساعتها هاي بتكون life determinant لإلهم. اللي بعدها اللي هي السيف هاوسز، على فرض انه في مثلا بيوت موجوده بمنطقه ساحليه، وهاي المنطقه الساحليه كل فتره بصير فيها فيضان، so not safe houses. communities and roads all contribute to good health. طبعا احنا بهاي الفقرة كاملة دائما الدكتورة بتركز على موضوع الرودز. ليش؟ لانه بالاردن عندنا الكار اكسيدنتس بتسبب نسبة وفيات كبيرة جدا. and working condition. people in employment are healthier, particularly those who have more control over their working conditions. طبيعة الإنسان من ناحية نفسية بتكون ستيبل أكثر لما يكون ملتزم بوظيفة. دائما الإنسان العامل بيكون يومه في حركة وبيشوف ناس، بتكون صحية أكثر من المنطوي على نفسه وخارج أنظمة العمل. بالإضافة إلى جانب آخر وهو أن الوظائف أغلبها بتوفر تأمينات صحية وشمولية للعلاج، ومن هون بنعتقد بأنه الإنسان العامل بيكون صحي أكثر من الإنسان اللي بيكون بدون وظيفة. النقطة الثانية اللي هي social support network. غالبا في بلادنا العربية والإسلامية بتكون عندنا دائرة العلاقات الاجتماعية كبيرة، وهي شيء طبعا بيأثر على نفسية الأشخاص بطريقة إيجابية جدا. طبعا الإنسان بيكون بدائرة العائلة، بعدها إلى secondary family اللي هي الجد والجدة، بعدين إلى دائرة الأصدقاء، سواء أصدقاء المدرسة أو الجامعة، الجيران، أصدقاء المسجد، المراكز وغيرها. السوشيال سبورت نتورك هاي دائما بتساعد برضو على إنه الإنسان يكون psychologically، يعني من ناحية نفسية stable أكثر. كاتبين هون greater support from families, friends and communities is linked to better health. النقطة اللي بعدها اللي هي الكالتشر. customs and the traditions and the beliefs of the family and community all affect health. بنقدر نعتبر التقاليد والعادات اللي بيكونوا الأفراد عايشين
تحت ظلها وبتأثر كثير على أفكارهم وممارساتهم، نقدر نعتبرها إحدى determinants of health. النقطة الثانية اللي هي الجينيتكس. للأمام لما نبلش نمارس مهنة الطب رح يكون في عنا شغلة جدا مهمة نسأل عنها كل مريض لما ناخذ الهيستوري، يعني رح نسأل عن التاريخ المرضي للعائلة واللي بنسميها اللي هي linked to the genetics. بحكينا إنه inheritance play a part in determining lifespan, healthiness and the likelihood of developing certain illnesses. يعني بمعنى آخر نقدر نعتبرها determinants of health. personal behaviors and coping skills مرت معنا سابقا تحت اسم اللايف ستايل. balanced eating, physical activity, smoking, drinking and how we deal with life stress and challenges all affect health. النقطة اللي بعدها بتتحدث عن الهيلث سيرفيسز. يعني ايش مالها الهيلث سيرفيسز؟ هل هي موجودة فعليا؟ هل سهل نوصل لها؟ ماشي، هذول النقطتين هم من أهم الجولز تاعت ال World Health Organization that we have to use it when we need it. بالنسبة للخدمات الصحية إنه نستعملها بس نحتاجها، يعني بمعنى آخر accessibility and acceptability. هاي هي المين جولز لل WHO. طبعا يعني بالسلايدات القادمة رح تعرف أكثر عن الموضوع. النقطة اللي بعدها عن الجندر. بحكينا إنه المين and women suffer from different types of diseases، وذكرناها سابقا بالرسمة، أول رسمة لما شفنا كيف موجود بالفيرست سيركل إنه الأيج بيكون مختلف والسكس بيكون مختلف، وهذول two determinants بيحددوا طبيعة الأمراض اللي احتمال الأشخاص ينصابوا فيها. النقطة اللي بعد السلايد اللي بعده فيه أول نقطة فيها تعريف مهم جدا. النقطتين اللي بعدهم هم بس يعني كلمات يعني انشرحت ولكن بطريقة جديدة حكينا. النقطة الثالثة برضو نقطة مهمة جدا عن World Health Organization دائما في إلها وجود بالامتحان. نيجي على أول نقطة اللي هي Social Determinants of Health. معرفينها are the economic and social conditions and their distribution among the population that influence individual and group differences in health status. They are risk factors. إذا رجع عبر عن determinants بأنها risk factors found on one's living and working conditions, such as the distribution of income, wealth, influence and power, rather than individual factors such as behavioral risk factors or genetics that influence the risk for a disease or vulnerability to disease or injury. According to some viewpoints, these distributions of social determinants are shaped by public policies. بالنسبة للنقطة الأولى ما فيها ولا معلومة زيادة. الثانية نفس الشيء. ننتقل على النقطة الثالثة بيحكي لنا إنه هاي ال social determinants of health في بعض وجهات النظر viewpoints تحكي لنا بإنها كل هاي determinants محددة بالسياسات العامة للدولة. السياسات العامة ماشي، إذن هيهم shaped by إيش public policies. وفي منه مثلا دولة فيها حروب، فيها كوارث دائمة، مش stable سياسيا، فبنعتقد بأنه يكون عندها أكثر determinants of health لأنه كل قوة الدولة متجهة حول إيش؟ حول مشكلتها السياسية. النقطة اللي بعدها World Health Organization says that this unequal distribution of health damaging experiences is not in any sense a natural phenomenon. إيش بيحكوا لنا هون ال World Health Organization؟ بأنه اختلاف توزيع المحددات الصحية بين الدول والأفراد لا يمكن اعتبارها ظاهرة طبيعية ونتعامل معها ونتقبل وجودها بيننا، وإنما لازم نعتبرها ظاهرة غريبة ولازم نتخلص منها حتى يكون في عنا equity بين كل الناس على موضوع اللي هي الخدمات الصحية. وهون هو عم بيناقش بسبب ال unequal distribution، وعم بحكي لنا انه هو نتيجة toxic combination بين ثلاث اشياء. النقطة الاولى poor social policies. اذا ايش؟ السياسات الاجتماعية بتكون ايش مالها؟ فيها خلل. poor يعني انها ناقصة، ماشي. اثنين unfair economic arrangements، مشكلة برضو بالتقسيمات الاقتصادية. والباد politics. فبحكي لنا هاي الاسباب الثلاث لما اجتمعت مع بعضها سببت انه صار في عنا ايش؟ unequal distribution لل health damaging experiences. هلا في عنا اشي اسمه health promoting experiences وعنا health damaging experiences. ال health damaging experiences هي نفسها ال bad determinants of health. فهو هون بتحكي لنا ال World Health Organization بانه تقسيم هاي ال health damaging experiences ابدا ما ممكن نتعامل معها كظاهرة طبيعية ونتقبلها، وانما لازم احنا، وهون حكي ايش اسبابها، وانه احنا لازم دائما نواجهها حتى نحصل على الايكويتي بموضوع الخدمات الصحية. السلايد هذا برضه ما في معلومات زيادة، خلينا نقرأه بشكل سريع. The social determinants of health
are the conditions in which people are born, grow, live, work, and age, including the health system. سهلة. Circumstances are shaped by the distribution of money, power, resources at global, national, and local levels, which are themselves influenced by policy choices. جدا واضح. بحكي لك لما اختلف تقسيم الماني والباور والريسورسز على مستويات عالمية دولية أو محرات محلية أدت إلى هاي الاختلافات. طبعا احنا يعني بالعقل وبالمنطق لما نصل نحكي اشي طبيعي جدا انه يكون في ايش فروق بين الناس، وهذا يعني ولكن هم بيحكوا عن من فيو بوينت معينة انه ما لازم يكون هذا الفرق. اللي بعدها social determinants of health are most responsible for health inequities, the unfair and avoidable differences in health status seen within and between countries. بحكي إن هاي الاختلاف بالأوضاع الصحية مش بس بين الدول، وإنما ممكن بالدولة نفسها نلاقي اللي هو الاختلافات هاي. Many factors combine together to affect the health of individuals and communities, whether people are healthy or not is determined by their circumstances and environment. سهلة هاي النقطة وما فيها شيء زيادة. بهذا السلايد عم بحكي لنا بأنه تقسيم الديترميننتس هاي كان يعني بالنهاية على two levels. الليفل الأولى هي العوامل كلها المجتمعة اللي حكيناها where we live, the state of our environment, genetics, income, educational level, our relationships with friends and family اللي هي social support network إذا بتتذكروا. all have considerable impact on health. بس بحكي لنا more commonly considered factor اللي بنحطه بليفل 1 هو access and use of healthcare services، الوصول إلى الخدمات الصحية واستعمالها، وهاي هي المين جول of WHO رح نتعرف عليها إن شاء الله في الدروس القادمة. The World Health Organization هلا بنشوف إيش وجهة نظرها بالموضوع. هلا احنا لما درسنا شفنا تقسيم معين للdeterminants of health. هي هون قسمتها على two broad areas، وطبعا ما في اختلاف كبير، يعني هلا ما راح نلاحظ انه في اختلاف كبير، ولكن يعني حتى نعرف ايش كان تقسيم ال WHO. الفيرست اريا حطتها ال WHO اللي هي daily living conditions which include هاي الاشياء الاربعه. الديلي ليفينج بيأثر فيها الفيزيكال environment زي ما حكينا الووتر سبلاي، quality of air, safe houses، والworking conditions، أو خلي الworking conditions للنقطة اللي بعدها اللي هي الfair employment. زي مثلا خلينا نيجي على مهنة الطبيب، إيش ممكن يكون في determinants بمهنة الطب؟ الطبيب ممكن يتعرض للستريس. ليش ممكن يتعرض للستريس؟ لأنه شغله بيتطلب عدد ساعات عمل طويلة. اثنين انفكشن. ليش؟ لأنه بيتعامل مع ناس في عندهم التهاب، عدوى، التهاب ممكن يسببوا عدوى، في عندهم التهابات، فهي السبب الثاني. والنقطة الثالثة دراج ادكشن. الطبيب إذا كان يعني سيء احنا بنحكي ودائما طبعا في تحت ايد الطبيب اللي هي الأدوية المخدرة وهي الأشياء ممكن يدمن عليها. طبعا هاي يعني بتكون فعلا يعني شخصية سيئة ومش أمينة على الأمان اللي هو حاملها. بالنسبة للنقطة اللي بعدها اللي هي social protection across the lifespan، نتحدث هون عن اللي هي الضمان الاجتماعي اللي بتأمنه الخدمات الاجتماعية بشكل عام من الدولة. في إلها جانب آخر الدكتور هون مرة حكت عنهم اللي هي we have good network support، بنعتبرها social protection سواء من family, neighbors, the friends. They are good interaction between people in our country and the social security. السوشيال سكيورتي اللي هي الضمان الاجتماعي واللي كمان بيكون في له يعني زي ما نحكي هاي النقطة عم بحكي لك إنه بالجانب الاجتماعي إيش ممكن الأشياء اللي تأمن صحة الأفراد. أول إشي السوشيال سبورت نتورك، وثاني اللي هي الضمان الاجتماعي. النقطة اللي بعدها اللي هي access to health care we can use it when we need it، وشرحناها وحكينا إنها هي من أهم الأشياء اللي بتنظر إلها ال WHO. second major area كانت اللي هي distribution of power, money and resources. هاي النقطة الثانية بتتحدث عن economic state والpower. بحكي لنا هون إنه في عنا 7 نقاط. النقطة الأولى اللي هي equity in health programs، إنها تكون universal coverage لكل الخدمات الصحية والبرامج الصحية اللي بتقيمها الدولة. public financing اللي هي كيف الدولة ممكن تجمع مصاري حتى تقدر توفر الخدمات الصحية للأفراد من خلال اللي هي الأشورنس، من خلال اللي هي التاكسز الضرائب. we pay for the assurance، يعني احنا عم نعطي الدولة مصاري حتى انها هي تقوم بعمل هاي ال health programs. عندنا اشي اسمه health inequalities unequal distribution across the according. اوكي طيب
economic inequalities and equal distribution according to the accomplishment. طبعا هذا شيء سنة الحياة، أن الأشخاص اللي في عندهم دخل أكبر لأنه مثلا وظيفتهم أحسن، أو لأنهم مثلا عندهم تجارة، أو قصة الميراث، فإشي طبيعي ما يكون التقسيم تبع المصاري يعني عادل بين الناس. فالإيكونوميك inequalities يعني نوعا ما هي شيء يعني طبيعي وإحنا لازم to cope with it. It's a normal phenomenon. اللي بعدها اللي هي resource depletion between countries. بعض الدول بتكون في عندها الزراعة مثلا الagriculture، النفط، أي مصادر تانية بتكون سبب بإنها عندها وضع اقتصادي أحسن من الدول الثانية. النقطة اللي بعدها اللي هي healthy working conditions شرحناها. gender equity equal distribution of health services بغض النظر عن جنس المريض يعني. political empowerment اللي هي سياسة الدولة تحكم توزيع الخدمات الصحية، وذكرنا مثال الحرب سابقا.